عليكم، اهلا بكم. انا محمد القرش جاي لك النهارده بفكره مجنونه. تخيل ترجع من الشغل وتفتح باب بيتك تلاقي قدامك باب تاني. ايه ده؟ تفتح الباب مره تانيه تلاقي نفس الباب قدامك تاني. كل ما تفتح الباب تلاقي باب تاني، كل ما تفتح باب يطلع لك نفس الباب. هو ده بالظبط اللي بيعمله ايكوميز مالوير او فيروس المتاهه. ضياع رقمي لا نهائي، ملفاتك كلها بتتوه بتختفي في حلقة مفرغة. تخيل ملفاتك على الكمبيوتر، كل ما تضغط على الفولدر عشان تشوف ملفاتك يطلع لك نفس الفولدر تاني، ولما تفتح الفولدر التاني يطلع لك فولدر تاني بنفس الاسم، تفتحه تلاقي واحد تالت، وهكذا endless loop. حلقة تكرارية بلا نهاية، متاهة من المجلدات الفارغة empty folders. لو كنت فاكر ان الفيروس كده جاب اخره، عايز اقولك ان في مفاجأة اكبر. صحيح ان الملفات اختفت وانت مش عارف توصل ليها لانك في حلقة تكرارية من المجلدات، لكن المفاجأة الكبيرة ان الملفات كمان اتشفرت. تعال نشوف تطبيق عملي لفيروس ايكوميز. عندي هنا بارتيشن اسمه تيست زي ما حضرتك شايف كده، وفي فولدر اسمه شارك. داخل المجلد ده او الفولدر ده فيه ملفات مختلفة. طيب تعالى كده نشوف ايه اللي هيحصل. عندنا هنا فيروس ايكوميز وعملنا له بايندنج او دمجناه مع ملف PDF. يعني باختصار كده مجرد ضغطة واحدة على ملف PDF هيفتح الملف عادي جدا ويشتغل عادي جدا، والضحية هيقرأ ملف PDF ولكن في الخلفية هيشتغل فيروس ايكوميز. تعالى كده نضغط على الملف ونشوف ايه اللي هيحصل. فتح ملف PDF عادي جدا، مفيش اي مشاكل. يعني الضحية بيتصفح ملف PDF عادي جدا وما بيشكش في اي شيء. تعالى كده نشوف الملفات ايه اللي حصل لها. هنفتح هنا التست وهنروح على فولدر شارك ونضغط عليه. بص كده ايه اللي بيحصل. طلع كمان مجلد اسمه شارك، لو ضغطنا عليه هيطلع مجلد تاني اسمه برضو شارك. كل ما نضغط على المجلد يتعمل مجلد جديد اسمه شارك، نضغط عليه يطلع لي كمان شارك. كل ما نفتح فولدر يطلع لي فولدر كمان اسمه شارك. حلقة تكرارية لا نهائية. جنون، فيروس فعلا مجنون. طيب الملفات راحت فين؟ هي دي المشكلة. المشكلة انك حتى لو لقيت ملفاتك هتلاقيها متشفرة. عاوز اقولك في النهاية انك مستحيل تلاقي الملفات، ولو لقيتها هتلاقيها متشفرة. فيروس ايكوميز تكنيك مبتكر، حيلة من حيل الهاكرز اللي بتحط الضحية تحت ضغط نفسي، وفي النهاية بتكون المفاجأة اكبر والصدمة اكبر. الملفات كلها اختفت واتشفرت. اشوفكم المحاضرة الجاية على خير. سلام.